كيف صفي النية وطلبت لي. لا فيديو ليليستراسيون كانت ديما حلمي من الصغر، زعما من ديك اللعبه ملي كنت صغير وانا كتقول شي نهار تخرج مكياس ديالك، ما كتشوف كتفرج في مكياس صغير كتقول راه خاصني ندير شي حاجه بحال هكا. ملي كنا صغار كنا كنديروا القصص وداكشي. اللي مزيان هو ما كتحسش براسك خدام ولا واقف عليك شي واحد، زعما كل واحد راه حر في داكشي اللي كيدير. بحال قلتي كيف ماشي ان بروجي، بحال قلتي غير هو غير بواطه فيه بزاف ديال لي ميني بروجي بيرسونيل. شحال انت شويه ديال صافي مزيان صافي. رضا بوعسرية معروف في الويب ارتيفير إليستراتور و ممبر في كوليكتيف رينو فاكتوري، ممبر حتى في ليكيب اورغانيزاتريس ديال سكفكف اللي هو بدورو كوليكتيف. الكلمه ديال سكفكف نقدر نقول لك كازاويه كنظن، حيت لو نيميرو الاولاني كان التيم ديالو هو كازا. كانت اكسبيريونس انتريسونت. علاش؟ حيت كانوا بزاف ديال لي زارتيست خارج كازا وجاو هضروا على كازا بالفيزيون اللي عندهم على مدينه كبيره بحال هذه وكيسمعوا عليها بزاف ديال الحوايج. ومن بعد ملي قررنا السميه ديال السكفكف قلنا خص شي حاجه اللي كتريبريزونتي المدينه. السكفكف هو واحد الاكله اللي شعبيه وكتصايب هنايا في المدينه. دونك هادي في الاول هكا فكرنا اننا نخرجوا ماغازين اللي يكون عنده واحد لامباكت على لا كوميونيتي ديال البيت، اللي هما يلقاو فيها راسهم واللي يبغيو يشاركوا فيها ويبغيو يديفلوبيو فيها المسائل ديالها، يعني لا كرياسيون ديالها. ملي خرج الماغازين ملي خرج العدد الاول الفيزيون بدات كتبدل، لان تنفكروا ان اوكي دابا عندنا اون بوبليكاسيون خرجناها بالمويان ديالنا بالمساعده ديال كرياتيف كومنز، بالمساعده ديال لي زارتيست اللي شاركوا فيها. دابا كيفاش نديرو باش نزيدو نديفلوبيو لو بروجي، لان تنفكروا على ان خصو باش يديفلوبا خصو يستابيليزا في الوقت، سيتادير اللي يخرج واحد الطريقه ريغوليير ياك. اون فوا دونك بدينا تنقلبوا على دي بارتنير اللي يقدروا يعاونونا في هذا البلان هذا. هي فاش درنا البارتنيريه مع لوزين اللي كان الصراحه اول وحدين اللي متثقف في البروجي وبغاو ياكومبانيو. لوزين اللي اسباس كولتورال جديد في كازا، ان شاء الله غيولي عنده لامبورطونس ديالو، دابا ديجا راه عنده لامبورطونس في كازا، واللي السبيسيفيتي ديالو سي ان اسباس كولتورال ماروكان، ماشي بحال لي سونتر كولتورال اترونجي، زعما سي ان اسباس اللي ديال المغرب. الفونداسيون اللي مورا هي الفونداسيون ديال تشاجو اللي كتفينونسي ليسباس، والناس اللي خدامين فيه ناس كومبيتون وعارفين كومون اكومباني لا كولتور في المغرب. دونك حنا شجعنا اننا نديرو معاهم بارتناريات القضيه هذه. دونك درنا معاهم هذه البارتناريه ديال 3 سنين، في الاول كانت عام، دابا عامين، دابا 3 سنين، وهما تيحترموا الانديبوندونس ديالنا بلو ريتم ديال الخدمه ديالنا، تيعاونونا في كاع داكشي اللي خاص بوغ لا ريزيدونس وبوغ في لا برودكسيون ديال البروجي.
حنا تنديروا معاهم دي بارتنير في دي بروجي كلير ديالنا. دونك لقينا الصراحه واحد لو تيران دونتون. دونك فوالا اون فوا خرج لو بروميير نيميرو بغينا نخرجوه 3 المرات في العام. من بعد خرجت ليدي ان حنا هذا النيميرو تنبيعوه ب 30 درهم. دونك الفلوس هذا النيميرو يجينير دلارجون. كاينين الفلوس ديال لي فونت كيتاكيمولو. هو سان بروجي كوليكتيف. داك الفلوس ما نقدروش نفرقوها على الكوليكتيف لان حنا بزاف وحتى المدخول ماشي كونسيكونس زعما ماشي تفرق. في البلاد كنفتقروا شويه لا بوند ديسيني. كاين السكفكف اللي هو رونديفو كيتعاود. كيف مثلا تيعاون حنا دابا داير تخصص بوند ديسيني، ولكن راه ماشي ديما تندير بعدا في الدار ولا لا. انا باش تنستغل الفرصه تنجي هنايا فهمتي. يعني على بعدا اللي كندير اكثر في حيت من غير فيستيفال وملي درت في سكفكف في الدار تلقى لي زيلوستراسيون صافي ما كاينش زعما. حيت راك عارف السوق شويه دابا ملي تكتشف راه كاين لي فان بحال هكا بزايد وكيشريو وكذا تتبغي تزيد فهمتي. هاد المره جايبين دراري واعرين بحال كاين كطل كله ستيلو ما كاينش تشابه كله. يعني ملي تحس كيف تلقى انت فين داك عينيك وغترتاح فهمتي. كتبدا هنا تلقى ستيل هنا ستيل هنا ستيل كله باش تميزو كلشي واعر. جو في بارتي من ليكيب ديال السكفكف من ليكيب الاولى اللي بداو في السكفكف. ليدي هي اننا كنا بغينا نصايب واحد النيميرو اللي غادي نتيستيو به راسنا نشوفوا ديجا بعدا راسنا واش نعرفوا نصايبوا البيدي ولا لا، ونشوفوا حتى بروجي ديال البيدي ولا واحد المجله شحال ديال لي فور غادي تاخذ باش تقدر تخرجها. فدرنا ريزيدونس عيطنا لواحد السيد من مصر سميتو الشناوي. فكان معنا هو ديجا كوفونداتور ديال واحد المجله في مصر سميتها توك توك، واللي هي فين تلاقينا معاهم. كنا تلاقينا معاهم في مصر وعجبتنا الفكره. يعني شفنا الفكره اللي كانت عندنا ديجا قبل ما شفناها مجسده في واحد البرودوي. فملي تلاقينا به من بعد عيطنا ليه خدم معنا النيميرو الاول. عيطنا درنا ابيل لا كونديداتور جاونا الناس من المغرب تقريبا كامل وخدمنا النيميرو الاول. بالنسبه ليا السكفكف هو واحد السورس ديال لا بوند ديسيني في المغرب. الا بغيتي تقرا لا بوند ديسيني خاصك ضروري تمشي تقرا السكفكف، ولا بغيتي تبارطاجي لا بوند ديسيني تاعك ضروري ما غادي دوز على السكفكف. اغلبيه الناس على ما كنشوف انا كيشوفوا لا هو داك الطابلو هو ديك لا بانتور. الوغ فاش كتقول ليه فانزين اوتوماتيكمون كيتخيل مثلا ماجد ولا العربي الصغير ولا شي مجله ديال الدراري الصغار. ما كيقولش راه انا كبير ونقدر نشري ديك البوند ديسيني ونقدر نقراها ونقدر تعجبني. الوغ حنا واحد الوسيله عندنا باش نعبروا باش نوريو داك لاغ ديالنا للناس، و ميم طون باش بحال نقولوا باش تحرك في داك الشيء اللي انت كيعجبك. ما تمشيش مثلا تسبغ طابلويات وتخرج وترسم للناس لي بورتري باش دير داكشي اللي هما كيعجبهم. في السكفكف كتقدر انت دير داكشي اللي يعجبك، كدير ديك لا بوند ديسيني اللي ما تقدرش ديرها وتمشي للكالغي وتاكسبوزيها، حيت ما كايناش حتى شي كالغي غادي تاكسبوزي لك لي بلونش ديال البادي، ما غاتبريزونطيهمش كانهم اغ. هادشي اللي كاين، هادشي علاش السكفكف. فاش بدينا البروجي في 2013 الفيزيون كانت ديالو في الاول حيت بقات غدا كتبدل. الفيزيون ديال السكفكف كبروجي كانت هي ان يخرج ماغازين ديال البيت، سيتادير ان يولي في المغرب ماغازين ديال
سبيسياليزي في البي دي واللي ما يكونش كوميرسيال. يعني يكونوا اي لي زارتيست اللي تيقرا في لي بوزار ولا لي زارتيست انديبوندون يلقاو واحد لو سيبور اللي يقدروا يجيو يخدموا فيه دي مانيير انديبوندونت، زعما ما يكونش فيها. دونك هذا كان لوبجيكتيف ديال البروجي من الاول. والبروجي عاوتاني كان عنده واحد لاكس مهم جدا، هو ان الناس يشوفوا كومون فيغ واحد البروجي ماغازين من دو ا زد دون مانيير انديبوندونت، سيتادير بلا فلوس، ماشي بلا فلوس، سيتادير بالفلوس اللي انت عارف منين جايين، بالجروب ديال الناس اللي خدامين فيه عندهم واحد لا فيزيون ديال لانديبوندونس، وبلو بارطاج ديال داكشي اللي كديروا مع الناس الاخرين. هادو كانوا دي فيزيون داخلين في واحد الثقافه سميتها الثقافه اوبن سورس كولتوريل. واش مسالي ليك انا ليكسبيريونس كيف كان قبل كيف كانوا دي بون ديسيني، داروا دي بون ديسيني في المغرب، ماشي اول بون ديسيني في المغرب، ومن بعد كيف غادي يكونوا دي بون ديسيني، ولكن كيف دابا هو بحال قلتي المقر ديال لا بي دي. سي بالنسبه لي انا اوفيسيال. زيد شويه واحد شويه. فكرنا ان نكريو ميزون ديديسيون اللي تخرج دي زالبوم بي دي ديال لي مونبر ديال الكوليكتيف وديال لي زارتيست بي دي اللي في المغرب. دونك هي اللي خدامين على دابا اون فوا دزنا المرحله ديال ان البروجي ولا واقف على رجليه. دابا تنفكروا ان يخرجوا دوطخ بروجي، نوليو نامبريميو دوطخ زالبوم، نديروا بروجيات بي دي كثار في المغرب. وبيان سور هادشي كامل غادي يجي واحد الوقت اللي خصنا نفيزيبيليزيو، الناس يعرفوا شنو طاري في هاد لا كوميونيتي ديال البي دي. دونك فكرنا ان غادي نديرو فيستيفال ان شاء الله اللي تا هو غادي يكون عنده لي زوبجيكتيف اللي نبينوا الخدمه اللي كنديروا حنا في المغرب، نجيبوا ناس من برا اللي تا هما يساعدوا في الديفلوبمون ديال البي دي في المغرب، نديروا دي زيكسبوزيسيون، نديروا دي ريزيدونس. المهم عنده تا هو بزاف ديال لي زاكس ولا سميتو. فوالا دونك هادشي كامل هو لو بروجي. دابا شحال من الناس كيسحاب لهم البروجي غير الماغازين اللي كتخرج كل اكس طون. البروجي راه فيه بزاف ديال الباك جراوند، فيه بزاف ديال الحوايج اللي خدامين عليهم بشويه بشويه على حساب الريتم ديالنا، على حساب لي كومبيتونس ديالنا، وعلى حساب الفلوس اللي عندنا. شريت نساء يقربوا لا تشموا شاي يا عمر الطاقية أجيب الطاقية والسكف كافيون لا تقولوا لنا قولوا بلا. العذاب الذي يخاف من العين والعين علينا عطيه والموجبه من ادم. السكرات كيف لجميع الفيليكات.